السلام عليكم. اذا في الحلقه ديالنا هذه غادي نحاولوا نكملوا الخدمه ديالنا على الاكسبونونسيال. اذا شفنا في المره الماضيه شفنا بان الاكسبونونسيال لي ديفيني كوم سويت. عندنا دي دو اكسبونونسيال دو اكس بارابور ا اكس في واحد الاكس ايكال زيرو ايكال ان. قبل ما نشوفوا هذه شفنا بزاف ديال لي فونكسيون على حساب هاد ا هذه. شفنا الاكسبونونسيال دو باز ا. شنو هما بزاف الفونكسيونات هما على حساب الا الى كانت كبيره راه بمعنى كيكون هادشي طالع ديريكت، الا كانت صغيره قريبه لواحد كيمشي يطلع بلاتي عليه. وغير بيناتهم راه كاينه واحد لا فونكسيون اللي هاد لا بونط ديال هاد لا طونجونت كون دلتا اكس طون فيغ زيرو ايكال ان، واللي هي هادي هي الداله ديال اكسبونونسيال دو اكس. اليوم غادي نشوفو ولا في هاد الحلقه لانني سجلت جوج حلقات في نفس اليوم. عندنا اللوغاريتم. كيفاش كنديفينيو اللوغاريتم؟ عندنا اللوغاريتم الى اعتبرنا الاكسبونونسيال دو اكس هي ايغريك، اللوغاريتم هي الداله العكسيه ديال الاكسبونونسيال دو اكس بكل بساطه. كنا شفنا الدوال العكسيه، قلنا بان اف موان زيرو كانت داله عكسيه ودخلت على واحد اف دو اكس راه كترد لينا اكس، ولا العكس اف ليف موان زان دو اكس ايكال اكس. بدا باش ما بغيت مفهوم. نفس الشيء هنايا عندنا واحد الفاريابل اكس اكسبونونسيال كتطلعو ياكل الكرموس، الالين كتجي كتهبطو صافي. اذا نجيو هنايا نديرو الين دو ايغريك ايكال الين دو اكسبونونسيال دو اكس ايكال اكس. ولا الا بغيت ديفيني واحد لا فونكسيون تسميها الين اكس اكسبونونسيال دو دبليو ايكال اكسبونونسيال دو الين اكس ايكال اكس اللي بغيت، سير بي من اي جهه بغيتها. وشفنا كذلك كيفاش نديرو ريبريزونطيو لا فونكسيون بارابور، ولا كيفاش نديرو نريبريزونطيو لا فونكسيون ولا انفيرس ديالها. قلنا بان مثلا الا شي فونكسيون دايره بحال هكا ياك، كيفاش راها دايره بارابور لاكس ايكال اكس، غتلقى لا فونكسيون هادي الا كانت في اكس تلقى لا فونكسيون انفيرس ديالها تلقاها دايره بحال هكا. الا جبتها ليشان بحال هكا هي بحال المرايه، هذا محور التماثل ديالو، هادي هي اف موان زان دو اكس. مفهوم. اذا شنو بقى لينا؟ اذا واه الا بغينا نمثلو الداله ديال الاكسبونونسيال واللوغاريتم، عندنا الاكسبونونسيال قلت لكم راه دايره بحال هذا الشكل هذا. اذا الا بغينا نرسمو المماثله ديالها بارابور هاد لاكس هذا هو جاي على اكس، غادي نجيو هكا هذا اكسبونونسيال دو اكس هذا الين دو اكس. كتلاحظوا هادي الين دو اكس هذا غادي يكون يقطع. الا كانت هادي اكس اكسبونونسيال دو زيرو ايكالها ان، الالين دو ان ايكال زيرو، العكس الين دو ان ايكال زيرو كما كتشوفوا هنا. كتلاحظوا بان لا فونكسيون الين اكس راها بوزيتيف بور اكس سوبيريور زيرو، راها نيجاتيف بور اكس محصوره ما بين الزيرو والواحد، وعمرها كتكون يعني غير معرفه بور اكس نيجاتيف. ميمكنلكش تقول الين ناقص واحد ولا الين ناقص جوج كيما ليكسبونونسيال دو اكس عمرو يعطيك شي عدد بوزيتيف او عفوا يعطيك شي عدد نيجاتيف. الاكسبونونسيال دو اكس ديما كيعطيك الاعداد بوزيتيف، ديما راه بوزيتيف، ها هو ديما كيشوف ليه. وبالتالي الالين دو اكس عمرك تقد تدخل له هنايا شي اكس اللي هي نيجاتيف، العكس هي الداله العكسيه. شنو بقى لينا دابا باش تشوفوا مزيان هذا الاخر، هذا التمثيل ها هو هنايا. شوفوا هنايا بهذا الشكل هذا، هذا اللي بالاحمر هذا راه هو الاكسبونونسيال، هذا بالاكس هي على اكس، وهذا الالين. مفهوم.
نوليو لو طابلو ديالنا. اذا نزيدو في الاخر واحد القاعده اللي هي هذه حفظوها حتى هي بحال ديك اكسبونونسيال x1 x2 ايكال x1 فوا x2 اكسبونونسيال x2. جوج قواعد حفظوها. اذا الهدف ديالنا التالي شنو هو؟ دابا نديرو نحسبو لا ديريفي ديال الين اكس. هذا هو اللي غادي نحاولو نديرو دابا. عندنا اذا نعتبر واحد لا فونكسيون نسميوها دبليو ولا دبليو دبليو ايكال الين اكس. اذا الهدف ديالنا هو دبليو لا ديريفي دو دبليو. كي غنديرو نلقاوها هادي شنو غنجيو نديرو هنايا؟ بطبيعة الحال مغاديش نديرو دي دو الين اكس بارابور دي اكس حيت ما عارفين عليها والو. المهم هي اللي كنقلبو عليها بصح خصنا نبدلو فيها شويه. كي غنديرو نبدلو غادي نديرو ليكسبونونسيال دو دبليو ايكال ليكسبونونسيال دو الين دو اكس اللي هي اكس. ونجيو نشتقو هادي اللي على اليسار ونشتقوها على هادي اللي من. كيفاش كنسميو فاش كنبغيو نشتقو من جوج جهات؟ implicit differentiation ولا لا ديفيرونسياسيون implicite اللي شفناها المره اللي فاتت. اذا نديريفيو بارابور ا اكس من لي دو كوتي بمعنى دي بارابور دي اكس دو اكسبونونسيال بويسونس دبليو دي بارابور دي اكس دو اكس. هذه كتساوي لينا واحد وهذه غادي نطبقو فيها لا ريغل دو لا شين باش نحسبوها اللي كتساوي لينا دي سور دي دبليو دو اكسبونونسيال فوا دي دبليو بارابور دي اكس اللي كتساوي لينا واحد. هذه هي اللي كنقلبو عليها. نمشي من الجهه الاخرى دي دبليو بارابور دي اكس ايكال 1 سور هادي. شنو هي هادي؟ هادي راه هي نفسها هادي. قلنا لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال دو اكس ولا دو دبليو ولا اي حاجه اخرى كيما بغات تكون بارابور يعني نفس الفاريابل كتعطيك نفس لا فونكسيون، كتعطيك لك نفس لا فونكسيون اللي هي اكسبونونسيال دبليو ايكال 1 سور هادي راه هي اكس منساوش 1 سور اكس. اذا هذه هي لا ديريفي ديال الالين دو اكس. اذا راني نساليو الحلقه فهاد نساليوها هنايا وان شاء الله المره الجايه نحاولوا نوليو لا ديريفي ديالنا اللي هي دي دو ا لا بويسونس اكس بارابور اكس. لان هذه في المره الفايته ما حسبناهاش مزيان. لقينا بان دي كتساوي لنا واحد العدد اللي هو ام دو ا فوا ا دو اكس. بغينا نحددو هذه يعني في ظل هادشي اللي شفناه دابا. راه شفنا في هذا الفيديو هذا قدمنا هذا لا نوسيون هذا لا فونكسيون ديال اللوغ. دابا ما عندنا هذا المعطى الجديد هذا نقدروا دابا نحددو بدقه ولا بشكل اكثر فعاليه هذا العدد هذا اللي هو ام اللي ولا هذا عدد ام كيديبوندي دو كيف كتكون. طبيعة الحال المره اللي فاتت راه ما درنا والو، اعتبرناها غير كتساوي لينا واحد الا كانت اودي هاد الا هذه كتساوي لينا اكسبونونسيال كتساوي واحد الا كانت، ولا كان ما كانش اكسبونونسيال كنديرو معاها واخا كتساوي لا بونت فاش ديال لا طونجون تكون دلتا اكس طون فيغ زيرو ومن بعد يعني كنديرو نحددوها اناليتيكمون. هذا هو الهدف اللي غادي نحاولوا نشتغلوا عليه في الحلقه القادمه باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.